اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا لاباس وفي احسن الاحوال. اليوم باذن الله كما راكم تشوفوا جبت لكم حلوة تقدروا تقولوا صابلي بطريقة سهلة بعجينه روعه تذوب في الفم مع كريمة ثاني روعه الروعة بنينه بزاف. ندخلوا direct في المقادير بدون ما نطول عليكم. عندي 125 غرام مارغرين، درت لها رشه الملح. من الاحسن المارغرين ما ديروهاش في الثلاجة مادام رانا في البرد، خلوها على برا. درت هنايا 3 ملاعق كبار تاع السكر الناعم. الا ما عندكش السكر الناعم تقدري تبدليه بالسكر العادي، ولكن لازم هنا تخدمي بال batteur باش تذوبي هذاك السكر مليح. هكذا خواتاتي، مقادير سهلة بسيطة ومقادير قليله دير لك كمية كبيرة ان شاء الله يا ربي. هنايا راني ندخل في السكر مع الزبدة كما راكم تشوفوا غير بالبيديه. نضيف لهم هنايا كاس تاع لاتاي تاع الزيت، ولكن انا ما عمرتوش، خليت قيس اصبع هكذا ونخلط بيدي كما راكم تشوفوا. ومن بعد هنايا نضيف حبيبه تاع البيض كما راكم تشوفوا، ونكمل نخلط، ندخل لك البيض مليح في الخليط غير بيديك. ولكن الا استعملتي السكر العادي لازم تخلطي بال batteur مليح مليح مليح. هنايا رحت غسلت يديا لانه كما نقولوا خدمت بال fouet احسن، وجيت نخلط مليح. هنايا عندي حوالي 2 ملاعق من النشا مع 2 ملاعق من الكاوكاو المرحي محمص ومرحي. هنايا عندي عطر ال praliné. هنايا شوفوا الا عندكم مكسرات، تشكيله من المكسرات، ديروا واحد 2 ملاعق من المكسرات. الا ما عندكمش، انا درت الكاوكاو وضفت له عطر ال praliné، رايح كما نقولوا يغطي على البنه تاع الكاوكاو، وكأنكم استعملتوا تشكيله من المكسرات. هذه هي برك. هنايا بنبدا نضيف في الفرينة تدريجيا. شوفوا هنايا الخميره قد ما درت، يعني ما درتش نصف كيس، قل من النصف الكيس. هذه هي. نبدا نخلط غير بصباع يديا حتى نجمع الخليط ويتشكل لي عجينه تكون طرية. طبعا هكذا خواتاتي، عجينه سهلة اقتصادية، صدقوني يا البنات تجيب بزاف بزاف بنينه. كنا عطيكم واحد الكريمة درتها للصابلي، يعني بنه بنه والله غير بنه، تزيد في الصابلي كما يقولوا النص والله. هكذا خواتاتي، بعد ما شوفوا القوام لازم تخلوها طرية هكذا، ديريها في كيس بلاستيكي تغطيها وتخليها. انا دوك هنا نديرها في الكيس بلاستيكي ولا الورق الشفاف هذا، ونولي نمروا للمرحلة الثانية نوجدوا الكريمة نتاعنا باذن الله. هنا البنات رحت جبت الكيس بلاستيكي وراح نبدا نطبع. اولا نطبعو قبل ومن بعد باش كي يطيب لنا الكاطو نروحو نوجدوا الكريمة. هنايا البنات كما راكم تشوفوا تجيبي غير نصف من العجين، مش تروحي تجيبي العجينة كاملة وتولي كساعه تتعذبي معاها، لا لا، جيبي غير بشوية، خدمي غير بشوية باش تجي الخدمة تاعك متقونه. جيبي غير نصف الكمية، حطيها، بسطيها قبل بيدك، ومن بعد باش تبداي ديري بالحلال. هذه هي خواتاتي. هنا الصابلي خلوه شوية يجي ما يجيش خشين بزاف وما يجيش رقيق، راه كي يجي رقيق ما يجيش مليح اصلا. كي يجيك رقيق كي طيبيه يحمر لك كي تعود العجينة رقيقه. هذه هي خواتاتي. انا عندي هذا الطابع جاي على شكل مستطيل، استعملي اي طابع عندك، دائري، مثلث، مربع، كما تحبي الشكل اللي متواجد عندك في الدار ديري به، ما تتقيديش غير بالشيء اللي راني ندير به انا. ديما نعطيكم انا كما نقولوا الاختيارات. هكذا خواتاتي نستفهم في ال moule. ديما نقول لكم الكاطو اللي يكون مخدوم بالمارغرين والزيت. ما تدهنيش ال moule ابدا. هذه هي هكذا نستف. راني مشعله ال four تاعي على 170 درجه، من 160 الى 170. jamais ال gâteau تاعك تقويلو على النار، خليه يطيب على راحته. ودخلته يطيب. وهنايا راني بديت راح نوجد الكريمة تاعي كما قلت لكم اللي نلصق بها الصابلي. درت حوالي 3 ملاعق من المارغرين، ضفت لها 3 ملاعق كبار من السكر الناعم، وضفت لها ملعقة من الكاكاو. الا عندك النيسلي كرام، عفوا مش من نيسلي، الا عندك كيف اسمها النيسكافي، ضيفي واحد الملعقه تاع نيسكافي. الا ما عندكش ديري غير الكاكاو. هنايا ضفت العطر تاع ال praliné كما راكم تشوفوا، وضفت حوالي 3 ملاعق من الزيت هكذا، ونضربهم مليح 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 بال batteur كما راكم تشوفوا هكذا. شوفوا ديك الكارثة اللي دارتها لي هنا. الغلطة تاعي درتها في bol صغير على بها. المهم البنات انا بعد ما خلطت واش ضفت ملعقة معمره مليح تاع المربى ال confiture. ضيفوا واش نقول لكم، يزيدها واحد البنه، تولي واحد الكريمة روعه روعه والله غير ما شاء الله. جربوها يا البنات. هنا الا بغيتي تضيفي ملعقة تاع كاوكاو ضيفي، انا هنا ما ضفتش، خليتها هكذا، اكتفيت بالعجينه راها فيها الكاوكاو، واصلا راح كيما نقولوا التزيين راح نزين بيه. هنا كيما راكم تشوفوا هذا هو الكاطو تاعي. تحبي تحمريه كيما هذوك الحبيبات محمرين، تحبي تخليه هكذا، تحبي تخليه كيما نقولوا ابيض هكذا. انا هنا دوك نلصق حبيبه بيضاء مع حبيبه حمراء هكذا باش يجي تناسق هكذا. خواتاتي ندير كمية مليحة من الكريمة، ديروا كمية مليحة كي شغل كطبقه، ديريها طبقه خشينه راها بنينه بنينه الكريمة هذه، غير ما كيما نقولوا ما تحيريش هكذا. خواتاتي ندير طبقه مليحة ونحط الحبة الثانية ونضغط شوية بقليل برك هكذا، قيس ما نتاكد باللي الحبة لصقت في خوتها في الكريمة يعني هكذا. ما هذا ما كان. كمل انا كامل الحبات ونولي لكم. شوفوا هنايا نعاود لكم هكذا، كاش حاجة تخرج ولا نحيها هكذا غير بصباع يديك هكذا. الا عدتي في الصيف الكاطو تاعك كيما راكي ديريلو هكذا لوحيه في الثلاجة بهذيك الكريمة تحكم روحها تجمد وما تذوبلكش. هذه هي. نتمنى ان شاء الله الشرح راه واضح. هنا بعد ما كملتهم كامل واش ندير، عندي كمية من الكاوكاو. هنا الا حبيتي تخلطي الكاوكاو مع كاش مكسرات عندك من الاحسن. انا هنا درتو غير في داري باك صافي، راني نعطيك في الاحتمالات. الا عندك خطوبه، عندك مناسبة ولا كاش مناسبة، خلطي الكاوكاو وضيفي ديري كمية كبيرة من الكاوكاو وضيفي معاه شوية باك من تشكيله تاع مكسرات. هذا ما كان. هنا ندهن نصف برك من بالمربى، دهنت غير النص باك تاع الحبة ورمتها في الكاوكاو كما راكم تشوفوا هكذا خواتاتي، غير النصف برك. هنايا كملت كامل الحبات الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ديك الكمية ديال لي راه دار لي 25 حبه ما شاء الله، يعني غير ب 125 غرام مارغرين، يعني غير بنصف باطه فقط. هنايا عندي الشوكولا، هنا من الاحسن رمت النصف الثاني بالشوكولا كما راكم تشوفوا. الشوكولا تاعينا هنايا النوع هذا هو النوع اللي نستعملو ماكسون، ساعات نستعمل تاع الوجدان ثاني راها روعه. هنا انا قلت له جيب لي تاع بالحليب، راح جيب لي السوداء، على بها كما راكم تشوفوا جاتني غامقه. هي كي تستعملوا تاع بالحليب احسن، تجيكم يعني الشكل تجي مليح كيما راكم تشوفوا. هنا درت لكم j'aime بلي راني كملت. هنايا جبت غير باطا باك تاع شوكولا تاع منى وكيما نقولوا ذوبتها ودرتها من فوق هكذا خطوط باك، خططت فقط. والتزيين طبعا اختياري، انت حره في الكاطو تاعك وحره كيفاش تزينيه. هذه هي خواتاتي. انا هنا درت له خطوط هكذا خفاف، ودرت له عندي هنا شوية كمية من ال noisettes ضفتها هكذا كديكور فقط. بما انه استعملت عطر ال praliné درت كما راكم تشوفوا هنايا noisettes، قسمتها حبه على زوج وحطيتها حطيتها هكذا على الجنب. voilà البنات، وهذا هو الكاطو تاعي. خليته حتى نشفت لي الشوكولا مليح وستفتو في les caissettes. اذا خواتاتي هذا هو كان الكاطو تاعنا ولا الحلوة تاعنا نهار اليوم. تزيين طبعا اختياري، دي الشيء اللي عندك ومتواجد عندك في الدار. كيما راكم تشوفوا هنايا قسمت الحبيبة، شوفوا الله يبارك كيفاش تجي ما شاء الله. يعني استنى شوفوا الله يبارك تجي تحفة. شوفوا هنا نقسم معاكم. شوفوا تجي ما شاء الله، تجي ذوب ذوب في الفم. ها قرب لكم، شوفوا البنات تجي تتفتت. ها شفتوا؟ اذا خواتاتي نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم فيديو نهار اليوم. ما تنساوش بال j'aime والاشتراك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.